اي تو باش نوريكم un article de décoration. تعرفوا شنو من افخم وازين les plantes décoratives اللي صورناهم في Idée Troc. ساعة نبدالكم بال pot. ال pot c'est en résine هكا، c'est rectangulaire، مش cylindrique، سامحوني، rectangulaire، طوله 80 على 20 وال profondeur 40 centimètres. C'est en résine في ال blanc. شوفوا ال détail نتاع شو اسمهم هذوما، les pierres en marbre. فيه trois tiges نتاع des herbes de la pampa. Donc اللي ريتو l'hauteur من اللوطه للفوق هكا 1 متر 25، راهو كبير على الاخر، imposant. تنجموا تعملوا بيه حتى séparation هكا في entrée نتاع دار، هكا بجنب الباب، تردو كيما ال couloir، ولا هكا في les résidences يبداو زوز بيبان بجنب بعضهم، تنجموا تعملوا هكا séparation، تنجموا تعملوه تحت fenêtre، تنجموا تعملوه في cabinet، في société، وين ما تحبوا انتوما، راهو منظر ياسر. اللي راه هكا، اللي يدخل ال dépôt اليوم والبارح يقول لي هذا naturel ولا artificiel. بالحق راهو محلاه محلاه محلاه. تفرجوا les détails هذوما، on dirait naturel. ريتو، j'adore، couleur، finition، ما شاء الله ما شاء الله، يدوخ. باش يتباع à 400 دينار.